السلام عليكم. شرف لي نكون معكم مرة أخرى. معكم القاضي فيصل القاضي exactement pour être bien précis. كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم بارابور اون فيت لي فيديو اللي رميت البارح، كو سوا الفيديو الخاص بافتتاح القريب ان شاء الله بور لو 17 ديال المنصه ديال ايكاب تريدين. دونك حنا باقي عند الوعد ديالنا باذن الله تعالى، كلشي غادي يكون ان شاء الله على احسن وجه مقدم لكم autant que consommateur, autant que futur investisseur. Le but principal en fait de notre projet هو انه كلشي يتعلم، كلشي يعرف داكشي اللي خاصو يتعلم له، que ça soit في الاي كوميرس، que ça soit في التريدين، que ça soit les personnes اللي بغاو يديروا en fait de l'investissement direct ou indirect avec nous, que ça soit les personnes اللي بغاو يحركوا شويش راس المال ديالهم en fait des projets. ولكن كنقولها وكنعاودها، ça m'intéresse pas les personnes اللي غادي يجيو غادي يقول لك الله يخليك هكا هاد جوج بساصط بغيت نخدم بهم، لانه حنا on fait pas مسائل اللي هي illégal، خدامين dans la légalité. والمنصه اللي غادي تكون لونسي ان شاء الله لو 17 راه غادي يكونوا فيها كاع الشروحات avec l'ensemble des packs avec tous les détails nécessaires. alors حاجه واحده اخرى اللي بغيت نهضر عليها هو انه في لي بروشين زور ان شاء الله ابارتير دو سو سوار غادي يكون عندكم واحد لو ليان غادي نحطوه هنا وغادي نحطوه في لا بيو، كوم سا لو مومون اللي غادي تبغيو تدخلوا لهذاك لو ليان سي لو ليان دانسكريبسيون. غادي نطلبوا منكم لو نون، لو برينون، لا دات دو نيسانس، لادريس، لو نيميرو دو تليفون، لادريس ميل، سيغتان انفورماسيون غادي نطلبوهم ليكم تو سامبلومون باش نقدروا نوجدوا ان دوسيي كليون. Et à partir de lundi inchallah منين غادي يكون لو لونسمون ديال لا بلاتفورم، الدراري والبنات اللي معانا دونك اللي خدامين في لو سيرفيس كليون ils vont vous appeler directement، غادي يتصلوا بكم وغادي يحاولوا يتباشروا معكم directement باش نعرفوا لو بوزوان دو شاكان. من بعد bien sûr après une première discussion منين غادي نعرفوا كل واحد فيكم اشنو خاصو، que ça soit au niveau de la formation في التريدين ولا الاي-كوميرس ولا الباكيج ولا ديك الساعات on va vous communiquer bien sûr les contrats que vous allez recevoir. Ça se pourrait نقدروا نديروا معكم une réunion directe في كل مدينه، نحددوا معكم واحد لا دات باش نجيو لعندكم ونشوفوكم وتشوفونا. alors systématiquement le service juridique donc il va s'occuper de vous directement. l'essentiel شنو هو؟ l'essentiel انه منين غادي نعطي هذا الفرانك، غادي نسيبط هذا الفرانك لواحد لا بيرسون سورتو اون انتربريز كنعرف اكزاكتومون دو كوا il s'agit، من انا صيفطها وعلاش صيفطها بور كال ريزون انا صيفطها. و لو دوكيومون كو جو دوا افوار en fait en contrepartie سي يكون ان دوكيومون بروفيسيونيل. علاش؟ لو انا غدا ولا بعد غدا الا صيفط ليا الا صيفط ليا باغ اكزومبل جو دي نابورت كوا فويسترن، صيفط ليا فويسترن وقلتي لي الله يخليك هاد الفلوس هادو بغيت نعمل لهم لانفستيسمون ديالهم، الا كنت انا انسان خايب سي سامبل ما كتسالنيش تو سامبلومون. سي سكي فا سباسي بور سيغتان. علاش؟ لانه كيصيفطوا لي بوردورو كيصيفطوا الفلوس هكذا وما عندهم حتى جوستيفيكاتيف، راه غدا ولا بعد غدا الفلوس راه مشاو. حيد عليا كوم كوا رضا الوالدين، ولا حيد عليا بان الناس كيعرفونا كوموني، ولا حيد عليا كاع ديك الهضره الخاويه كامله، حيت راه الخوت وكيتخاصموا على الفلوس، المصالون وكيتخاصموا مع بعضياتهم، والفلوس ديما كيخاصموا عباد الله. سي بور سا نوتر بروجي لو بوت ديالو سي كوا، هو نضمن لك حقك ونضمن حتى انا حقي، ونمشيو اونصومبل نخدموا اونصومبل ونكونوا نديروا اون اوبيراسيون غانيون غانيون وين تو وين لي لك وليا انا ديريكتومون. الحاجه اللي بتحرق ليا راسي ودير ليا خصني ناخذ عليها دو لي بران بلان طون جون لي با بوزوان. هذوك الفلوس اللي غادي تقول انا مستعد نعطيك 20 نعطيك 30 نعطيك 40 جون ني با بوزوان. انا سكو جي بوزوان دي بيرسون فريمون اللي بغاو يخدموا، اللي بغاو يعرفوا فين حط فلوسو، واش فلوسو غادي يمشيو في حاجه اللي هي معوطه ولا لا، واش في لا فان ديال لا بيريود اللي كاين فيها لونغاجمون كيفاش غادي ناخذ انا هاد الفلوس، شنو لو بلان دو ريمونيراسيون اللي عندي، شنو تو سي ديتاي غادي يكونوا عندكم ديريكتومون en fait sur le contrat, sur le travail اللي غادي نقدموا لكم، et bien sûr les rencontres اللي غادي يكونوا chaque samedi. enfin غادي نقدروا بريسيزيو vendredi
vendredi, samedi, même dimanche, 3 ايام في السيمانه غادي نخصوها كل مره غادي نمشيو لمنطقه كبيره مثلا كازا نقدروا نجمعوا فيها الناس ديال لا ريجيون ديال ستاد برشيد باغ اكزومبل محمديه نجمعوهم ديريكتومون سور كازابلانكا الناس ديال الرباط عاوتاني الرباط اي لا زون ديالها كامله الناس ديال طنجه اي لا زون اللي حداها كامله الناس ديال مراكش لا زون ديالها كامله دونك باش نقدروا نكونوا بروش en fait de ces personnes ونحاولوا انه نرضيو tout le monde لانه كي سبقت وقلت في لا فيديو اللي سبق انه لو بوت ماشي نربحك لا لو بوت انه تربح معايا سا سي دون دو نعلمك كيفاش تصيد الحوته وكيفاش تاكل الحوته الا جيت غادي نوريكي كيفاش تاكلها كيفاش تنقيها وتطيبها وتصايبها سا سيغ ريان خصني نوريك ديجا كيفاش غادي تصيدها وكيفاش غادي تجيبها وكيفاش غادي تقادها وتول المسائل ديالك باش تزيد لقدام حيت غدا ولا بعد غدا انا ما غندوملكش الدوام لله وحده داكوغ وما نجوش نكذبوا على راسنا نقولوا كوم كوا اكس ولا ايغريك راه كيخلص ولا كيعطي باسكو هذاك اكس ولا ايغريك راه جاو تصنت ليا وصيفط ليا دي بيرسون اون فيت اون بريفي باش يهضروا معايا على اساس باش يقلقلوا السوق شويه ويعرفوا اكزاكتومون دو كوا يساجي اي ديغيير باش يقدر يهضر ولا يقدر يرياجي دون اوتر مانيير لانه في شاك رياكسيون سيغتان parmi eux ملي كنعطي شي كونساي ولا كنقول راه خاص نورمالمون هادي وخاص نورمالمون هادي وخاص نورمالمون هادي كيخليها حتى تدوز واحد 24 ساعه ولا 48 ساعه سيستيماتيكمون كيطيح واحد لا فيديو باش كيبين كو لا بيرسون راه فريمون il pense à ça ولا il a fait ça ولا عنده ديجا هادي ولا دونك انا اللي كنهضر معكم je suis vice-président en fait de plusieurs sociétés انسان متواضع j'ai pas besoin انني نبان لابس une montre de 10 000 dirhams ولا 20 000 ولا 30 000 ولا j'en sais même pas quoi au même temps خاصني يكون ضروري ما لابس un truc qui coûte cher non parce que les personnes bien placées en fait dans la société les خدامين aujourd'hui que ça soit sur internet ou autre راه ما كيتقيسوش باللباس وما كيتقيسوش بلوندروا اللي هما فيه انا كنهضر معكم دابا et je suis chez moi دونك ما كيتقيسوش بلوندروا اللي هما فيه ولا اللباس ديالهم ولا تقيس بالعقل اجي ندير عقلي على عقلك ونشوفوا اكزاكتومون كيسكون فا دوني باسكو الا جيتي ودرتي يديا في يديك واش غتربحني واش غادي نربحك دونك الا كنتي غادي تربحني وغادي نربحك مرحبا بك عندي ومرحبا بيا عندك اما الا كنت غادي نقول لك غير ارا ليا اون ني با اون تران دو فير القرعه ولا دارت لا خاص ريالمون ملي تكون جاي نعرف اكزاكتومون كيسكو جو فو بروبوزي وتعرف انت اكزاكتومون اشنو حنا غادي نعطيوك بالمقابل داكوغ نتمنى انه الميساج يكون داز تكونوا فهمتوا اون فات القصد والله يسر للجميع كيف ما قلت لكم دون لا جورني ان شاء الله غادي نحطوا واحد لو ليان بروفيزوار اللي غادي يكون فيه فورمولير دانسكريبسيون هذاك لو ليان اللي وراك عليه غادي يدخل لو فورمولير يعمر لو فورمولير ou غادي يلقى une adresse mail pour les personnes اللي بغاو réellement يديروا l'inscription ou là un numéro de téléphone WhatsApp فين نقدروا يصيفطوا la pièce d'identité pour les personnes réellement اللي بغاو يديروا l'inscription à 100% comme ça lundi ان شاء الله منين غادي نبداو l'activité systématiquement غادي نهضروا مع tous ceux qui ont fait une suite par rapport à l'offre وان شاء الله خير لينا حنا كاملين les inscriptions غادي يكونوا مفتوحين à partir du 17 jusqu'au 31 les paiements غادي يكونوا à partir du 1er septembre باقي كنقولها وكنعاودها كيف ما قلت في لا فيديو ديال البارح les personnes اللي غادي يدخلوا من le 17 حتى le 31 le premier paiement c'est le 1er septembre et chaque mois كيف ما كيتخلصوا les salariés هنايا غادي يكونوا كيتخلصوا les salariés de l'autre côté c'est-à-dire le paiement ديالكم غادي توصلوا به en plus عندي peut-être واحد l'avantage que je peux rajouter toute personne qui sont avec nous que leur truc dépasse largement les 3000 dirhams c'est-à-dire l'équivalent ديال un SMIC alors on a la possibilité في حالة إلا ما كانش عندك une couverture sociale ممكن نعملوا لك la couverture sociale puisque غادي تكون actionnaire donc légalement parlant عندك la possibilité de l'avoir ou là une assurance complémentaire ممكن نعملوها لك و ça va être un cadeau اللي يقدر يعاونك انت والعائله ديالك والوليدات ديالك en tout cas c'est un plaisir ان شاء الله la vidéo الاخرى نوجدها لكم dans la journée ونعطيكم l'ensemble des détails
ou li khassa ay haja, n'hésitez pas de me faire en fait un tout petit message via TikTok ou li ma datch le retour ديال le suivi, c'est tout simplement un problème le compte des fois qui accepte les ou des fois là, mais de toute façon à tout moment je vais valider en fait les ajouts ديالكم. Merci beaucoup.